ويلي ويلي من الصراصير، أنا بخاف كتير كتير. Wow wow، اسمعوا لي هالغنية واسمعوا لي هالكلمات. ويلي ويلي من الصراصير، أنا بخاف كتير كتير، بخاف من الصراصير. يا بعج قلبي، يا بعج قلبي، مش انت اللي بتخاف من الصراصير، الصراصير هن اللي بخافوا منك. بعدين اسمهم صراصير، من وين جبت لي اياها صراصير؟ ويلي ويلي من الصراصير، أنا بخاف كتير كتير. هلا فهمت شو الفرق بين الصراصير والسراسير. السراسير ما بيخوفوا، بيجوا مهضومين وحلوين، بتحسوا بدكم تبوسون، اما الصراصير بيجوا بيخوفوا. شيلوا الصراصير على جنب. ما شاء الله عندك خزانة طويلة عريضة قد الأوضة كلها، بس ليه كل هالاشياء محطوطين على الخزانة مش بقلبها؟ ليش يعني الخزانة بدها خزانة لتضب هالاشياء كلها. بعدين انتو ركزوا على الدبدوب، ما بينام بالليل الا ما يحط الدبدوب حده. ويا حبيبي يلا تنام يلا تنام. بخاف من الصراصير، بخاف من الصراصير. يعني صوته مشكلة والحركات اللي عم يعملهم بوجهه مشكلة تانية. أنا بخاف من الصراصير، بخاف من أهم شيء الضحكة آخر شيء.